الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، واعرفوا قدر أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم الذين جاهدوا في الله حق جهاده، وصحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآمنوا به، ونشروا الدين في مشارق الأرض ومغاربها. فيا عباد الله، هؤلاء الأصحاب الذين قال الله جل وعلا: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها. فيا أيها الناس، لا شك ما رأى أحد ولا يرى تحت أديم السماء ولا على الأرض الدحاء مثل هذه النجوم الهدى، وهم أصحاب محمد المجتبى صلى الله عليه وسلم. هؤلاء الأصحاب الذين مدح الله جل وعلا، وكذلك شهد النبي صلى الله عليه وسلم. انظروا يا أيها الإخوة الكرام إلى القرآن الكريم، مرة يقول الله جل وعلا: أولئك هم الفائزون، وأحيانا يقول: أولئك هم المفلحون، ومرة يقول: رضي الله عنهم ورضوا عنه. فيا أيها الناس، لو أمعنت النظر إلى كتب الأحاديث فتجد أن النبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقول بصدد الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين. هؤلاء الأصحاب الذين قال النبي صلى الله عليه وسلم كما رواه الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه، قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. وكذلك رواه الإمام البخاري رحمه الله عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: فالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. سبحان الله. انظروا يا أيها المؤمنون، فمثل النبي عليه الصلاة والسلام بمثل الأحد، وأحد جبل كبير ما أعظم جبال الأرض، وكذلك ما أطوله وما أحجمه. فيا أيها الإخوة الكرام، أخبروني بصدق، أية شرافة فوق هذه الشرافة، وأية كرامة فوق هذه الكرامة، وأية منزلة فوق هذه المنزلة. فحري بنا، بل لا بد لنا أن نتمسك عدة عقائد تجاه الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. العقيدة الأولى وهي عدالة الصحابة. لا شك أن جميع الصحابة عدول موثقون بلا ريب وبلا شك وبلا مراء. يا أيها الإخوة الكرام، لو رأيت إلى قرآن المجيد فتجد أن الله جل وعلا وثقهم فقال: أولئك هم المؤمنون حقا. وكذلك شهد النبي عليه الصلاة والسلام عدلهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم. انظروا يا عباد الله، سبحان الله، ما أرفع شأنهم وما أعلى مكانهم وما أعظم رفعتهم. فكذلك فلو رأيت إلى كتب الأحناف، فلو رأيت إلى كتب الفقهاء والمحدثين فتجد أن جل العلماء وأن جل الفقهاء والمحدثين والمفسرين هم عدلوهم ووثقوهم. فقال ابن حجر الأسقلاني الشافعي رحمه الله في كتابه فتح الباري، فقال: الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين كلهم عدول. ويا أيها الإخوة الكرام، أين أنتم من قول إمام غزالي رحمه الله الذي نقل في كتابه إحياء العلوم فقال: اتفق أهل السنة والجماعة أن جميع الصحابة عدول. فيا أيها الإخوة المتحابون في الله، فكذلك العقيدة الثانية الذي لا بد لنا أن نتمسك، وهي عقيدة معيار الحق بصدد أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. ما معنى لعقيدة معيار الحق؟ أن جل الصحابة هم معيار في الدين،
في الشريعة البيضاء في الدين المحجل، كما قال الله جل وعلا: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. وكذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام الذي رواه الإمام الترمذي رحمه الله في سننه، فقال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. فيا أيها الإخوة الكرام، فلا بد لنا أن نتمسك هذه العقائد، ولا بد لنا أن نترك ونكف ألسنتنا عن سبهم. فيا عباد الله، اتقوا الله بصدد الصحابة، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعد غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. فيا أيها الأحبة الكرام، فماذا نفعل فتجاه الصحابة رضي الله عليهم عنهم أجمعين في مسألة، وماذا نفعل في مشاجرات الصحابة الذي شجرت والأمور التي شجرت بين الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين؟ ماذا نفعل وماذا يجب علينا؟ فلا بد لنا أن نكف ألسنتنا عن هذه الأمور، كما قال أحد من السلف الصالحين فقال: تلك دماء طهر الله سيوفنا فلنطهر ألسنتنا. ولله در القائل: ما أحسن قال: تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. وحقا ما يقول شيخنا متكلم الإسلام محمد إلياس غمن حفظه الله، فيقول أن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ليسوا شخصيات تاريخية، بل شخصيات مرموقة من القرآن والسنة، فلذا لا تجوز إساءة الظن بهم أو المقال بهم، فعلينا أن نكف ألسنتنا بصدد أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.